السلام عليكم. فيديو النهارده ان شاء الله هيكون عن البيضاوي اللي متقطع خطوط. ناس كتير جدا طلبوه مني، ان شاء الله هنشوفه النهارده مع بعض. طبعا اول حاجه هنعملها هي ان احنا بنقسم السقف بتاعنا نصين وبنعمل علامه على شكل زائد كبير، يعني من اول السقف لاخره. بص يا فنان، البيضاوي بيتعمل بكذا طريقه وبكذا شكل. الطريقه اللي انا هشتغل بيها دي تقدر تعمل بيها اي شكل بيضاوي باي حجم في اي مكان. طبعا تقدر تتحكم في مقاس البيضاوي زي ما انت عايز، والافضل ان انت تبدا تتحكم من عرض السقف مش من طول السقف. ليه؟ لان انت لو عامل بيت نور وعاوز تعمل في النص شكل بيضاوي، فبتبدا الاول ان انت تسيب فراغات. فعشان كده لما تبدا تشتغل ان انت تعمل شكل بيضاوي تشتغل على العرض الاول. انا بالنسبه لي العرض بتاع البيضاوي هيبقى متر 30. المتر 30 دي بقسمها نصين، يعني بقيس من نص السقف 65 سنتي لفوق وبعمل علامه، برجع تاني بقيس من نص السقف 65 سنتي لتحت وباخد علامه، وكذلك الامر من اليمين ومن الشمال بقيس 65 سنتي من اليمين وبقيس 65 سنتي من الشمال. يعني كده المتر 30 مقسومه نصين على الطول وعلى العرض. بوصل علام من النقطه دي للنقطه دي وبعمل تقاطع تحت زي كده، والعكس بوصل علام من النقطه دي لحد النقطه دي وبعمل تقاطع. علمت الزاويه اللي هناك بعلم الزاويه دي برضو، بوصل علام من تحت لحد النقطه دي وبرسم تقاطع، وببدا اوصل علام من النقطه دي لحد النقطه دي وبعمل تقاطع. هتجيب عود زاويه وتبدا ان انت تفتح برجل. هترتكز بالبرجل فين؟ على النقطه اللي تحت وعلى النقطه اللي فوق. تبدا تظبط الزاويه بتاعتك كده على العلام. ثبت البرجل بتاعك من تحت على العلام، بتيجي عند النقطه الثانيه وبتعمل علام في الزاويه، وتبدا تعمل فتحه في الزاويه عشان تثبت فيها القلم. عملت الفتحه في الزاويه، بتبدا تركب القلم بتاعك وبتلف ترسم دوران. ترسم الدوران لحد ما يتقاطع مع الخيط ده وتقف. تمام؟ وبتعكس البرجل العكس، بتشيل البرجل من مكانه وبتثبت البرجل عند النقطه الثانيه، وتبدا تركب القلم بتاعك في الفتحه اللي احنا عملناها على نفس العلام وتبدا تلف ترسم دوران. تبدأ تشيل البرجل بتاعك من مكانه وبتبدأ تجيب قطعة زاوية تانية، بتعمل برجل صغير. بتعمل برجل منين؟ من أول النقطة دي لحد النقطة دي. ثبت طرف الزاوية عند النقطة اللي اتفقنا عليها، بتجيب الزاوية بتاعتك وبتبدأ تعمل علام في الزاوية عند النقطة دي وبتعمل فتحة في الزاوية. تبدأ تركب القلم بتاعك وتلف ترسم دوران. رسمت الدوران، بتشيل البرجل من مكانه وتبدأ تثبت البرجل عند النقطة التانية اللي احنا حددناها، وتبدأ تركب القلم بتاعك وتلف ترسم دوران. وكده نكون رسمنا الشكل البيضاوي مظبوط. هنبدأ دلوقتي ان احنا نحدد التقطيع بتاعه اللي احنا عايزين نقطعه. هنبدأ ناخد مقاس من نص السقف واحنا نازلين ومن نص السقف واحنا طالعين. يعني البيضاوي هيتقطع على خيط النص. هنبدأ من نص السقف نسيب 7 سنتي فلات في نص البيضاوي عشان احتمال نركب سبوت، بس المفروض ما تبقاش 7، المفروض تبقى 15 سنتي. بس انا عشان عامل البيضاوي بشكل صغير فبديك مثال. بالنسبة لك انت هتبقى تسيب 15. هنيجي في نص السقف هنقيس 3 سنتي ونص لتحت وبنعمل علامة، و3 سنتي ونص لفوق وبنعمل علامة. البيضاوي بتاعنا هيتقطع خطين 2 بس، يعني دورانين 2 بس في الجزء ده ودورانين 2 في الجزء اللي فوق. انا سبت منطقة فلات 7 سنتي، ابدأ اسيب 20 سنتي واعمل علامة. كده انا حددت 20 سنتي، ارجع اسيب منطقة فلات 7 سنتي اللي تحت وبعمل علامة، وابدأ اقيس من العلام اللي انا عملته ده 20 سنتي لتحت وبعمل علامة. احدد لك العلامات بالقلم التقيل. المقاسات اللي انا قستها لتحت هرجع اقيسها لفوق هي. كل الحكايه ان احنا سيبنا 7 فلات وابدا اقيس 20 فراغ. ده الفراغ اللي هيتقطع عشان نرجع نخش قيمه بيت الليد من اليمين ومن الشمال. هتيجي عند العلام ده وتبدا تقيس 20 سنتي لفوق وتعمل علام. طبعا ده الفراغ اللي هيتقطع. هنبدا نقيس من العلام ده 7 سنتي لفوق ونعمل علام.
حددت ال7 سنتي، ابدا اقيس من العلام ده 20 سنتي لفوق وبعمل علام. بص يا فنان، زي ما قلت لك شغلنا كله على خيط النص بس. كل اللي احنا عملناه ان احنا سيبنا منطقه فلات في نص البيضاوي 7 سم. المنطقه الفلات دي هترجع تزيد قيمه بيت ليد من اليمين ومن الشمال. سبت فراغ 20 سم، ده الخط اللي هيكون مقطوع من البيضاوي. رجعت سبت 7 سم ودي برضو منطقه فلات، وبعد ال7 سم رجعت قست 20 سم، ده الفراغ اللي هيكون مقطوع من البيضاوي. لسه طبعا هنخش قيمه بيت ليد من اليمين ومن الشمال، فالفراغ ده في النهايه هيضيق، هيكون ضيق. بص يا فنان، هنجيب نفس البرجل اللي احنا حددنا بيه شكل البيضاوي من الخارج، وتبدا تثبت البرجل عند اول البيضاوي من تحت. دي اهم نقطة. هنعلم في الزاوية بتاعتنا انهي علامات؟ العلامات اللي في الجزء اللي تحت؟ لا، هنعلم العلامات اللي في النص اللي فوق، لان احنا هنقطعه العكس ازاي؟ يعني ارتكز تحت وارسم الدورانات اللي فوق، وانقل البرجل العكس يثبت فوق وارسم الدورانات اللي تحت. ثبت البرجل من اول نص البيضاوي لنهاية البيضاوي. هي دي العلامات اللي انت بتعلمها في الزاوية بس. هتعمل 4 فتحات في الزاوية عند ال4 علامات دول. عملت ال4 فتحات بتوع الجزء اللي فوق، بتبدأ تركب القلم وتلف ترسم دوران. رسمت أول دوران، هتنقل القلم بتاعك عند الفتحة التانية وتلف ترسم دوران. كده انت رسمت الدوران التاني، هتنقل القلم بتاعك على النقطة اللي بعدها وترسم دوران. نبدأ ننقل القلم بتاعنا عند آخر علامة ونرسم دوران. هننقل البرجل من مكانه ونبدأ نثبته فوق في أول البيضاوي. هتبدأ تركب القلم بتاعك في كل فتحة وتلف ترسم دوران. ننقل القلم بتاعنا عند النقطة اللي بعدها. هننقل القلم بتاعنا عند النقطة اللي بعدها. هنبدأ ان احنا ننقل القلم بتاعنا عند اخر علامة. احدد لك العلام الخارجي للبيضاوي عشان تتخيل شكله. بص يا فنان، التقطيع طبعا ليه اشكال كتير، ده شكل واحد بس. البيضاوي ممكن تقطعه بكذا شكل. ركز معايا، هقول لك على حاجه واحده لو التزمت بيها في كل شغلك صدقني هترتاح جدا من موضوع ان انت تسرح في الخطوط او ان انت ما تفهمش الرسمه من دخول الخطوط في بعضيها. عشان تبدا تمسح نقط التقابل وتحدد الرسمه، هتعملها ازاي؟ باختصار، ده الفراغ بتاع بيت الليد من الداخل. لما نقفل فلات ونطلع 5 وننزل 5 ويتبقى معانا مثلا 10 سنتي، الليد هينور من هنا. مفيش اي حاجة ممكن تتحط في الفراغ ده، ولا علامات ولا زوي ولا جبس ولا اي حاجة. ابدأ من البداية، من اول هنا اشيل افضي كل الخطوط اللي في الفراغ ده تتشال. تمسح اي خط في فراغ بيت الليد من الداخل، تنزل على الفراغ التاني بتاع بيت الليد او عند الدوران التاني اللي هو ال20 سنتي. اي علام اي حاجة في الفراغ ده لازم يتشال، ما ينفعش يبقى فيه اي علام في المنطقة دي. خلصت الاتنين دول، بتنزل للاتنين اللي تحت نفس الطريقة. اي علام في المنطقة دي بيتشال، والدوران الاخير زيه اي علام في المنطقة دي بيتشال. هتلاقي شكل الرسمة ظهر معاك لوحديها متحددة. وهي دي الحاجة الوحيدة اللي انا بحاول اوصلها لك، وهي انك بدون تفكير انفذ بس. كمثال، انزل على الدوران اللي بعده، امسح كل الخطوط اللي جواه. كده فاضل الدورانين الاتنين، اول فراغ لبيت الليد من تحت وتاني فراغ لبيت الليد من تحت. زي ما اتفقنا اي علام في الفراغ ده يتمسح. نطلع للدوران اللي بعده، كل الخطوط اللي في النص تتمسح. بص يا فنان، الكلام اللي انا هقوله لك ده هتعمله في الرسمة كلها، حتى القطع الصغيرة
هتعملها بنفس الطريقه. الزاويه بتاعتك هتركب كده، المتقطع ده هيكون للداخل لجوه بحيث الجبس يركب كده. طيب وبالنسبه لدوران زي كده الزاويه بتاعتك هتركب كده، المتقطع بيكون للداخل بحيث تركب شريحه الجبس كده حتى القطع الصغيره بحيث الجبس يركب من الخارج على الاربع جوانب. تمام، ركبت الزاويه كلها وركبت الجبس بتاعك وقفلت فلات كده. انا مش فاهم اي حاجه، ابدا منين؟ بدون تفكير، نفس اللي احنا عملناه في الاول هنعمله هو تاني. اول حاجه بتعملها هتقسم السقف بتاعك نصين. الخطوه الثانيه، البيضاوي بتاعي انا عملته على مقاس كام؟ انا عملته على مقاس متر 30، واتفقنا ان المتر 30 مثلا بنقسمها نصين. بتبدا تقيس من نص السقف نص المتر 30 وتعمل علامه، وكذلك الامر نص المتر 30 لتحت وبتعمل علامه، وبتيجي من نص السقف بتقيس نص المتر 30 يمين ونص المتر 30 شمال، وتبدا توصل علام من اول البيضاوي من فوق لحد نص البيضاوي، وبترسم التقاطع وتوصل علام تاني من اخر البيضاوي لحد نص البيضاوي، وبتعمل تقاطع للخارج. التقاطعين الاتنين اللي احنا عملناهم في الجنب ده بنيجي نعملهم في الجنب ده، يعني من اخر البيضاوي من تحت لحد نص البيضاوي وبنعمل تقاطع، ومن اول البيضاوي من فوق لحد نص البيضاوي وبرضه بنرسم تقاطع. اول حاجه بنعملها عاوزين نسيب قيمه بيت ليد 5 سم للخارج لشكل البيضاوي من الخارج، بنسيب قيمه بيت ليد 5 سم. انت بالنسبه لك في شغلك كبر بقى البيضاوي براحتك وسيب 7 سيب 10 ليد براحتك، انا بالنسبه لي هسيب 5 سم عشان مناسب للرسمه بتاعتي. يبقى اول حاجه بتعملها ان انت بتسيب قيمه بيت ليد 5 سم. نيجي على الفراغ اللي تحت نبدا نخش من اليمين ومن الشمال قيمه بيت ليد 5 سم. نيجي عند الفراغ الثاني بتخش 5 سم يمين و5 سم شمال. هتبدأ تجيب البرجل بتاعك هو اللي انت رسمت بيه البيضاوي في الاول، وتبدأ تثبت البرجل بتاعك عند نهاية البيضاوي اللي هي نهاية المتر 30، وكذلك الامر هنثبته فوق عند نهاية المتر 30. ما ثبتش على بيت الليد، لا، ثبت البرجل بتاعك هتجيب القلم وتعمل علام في الزاوية عند علامات بيت الليد اللي احنا محددينها، وتعمل فتحات في الزاوية عند علامات بيت الليد اللي احنا حددناها. هنبدأ بالعلام الخارجي بتاع البيضاوي، وزي ما اتفقنا بنرسم الدوران لحد خط التقاطع اللي احنا عاملينه، وتبدأ تركب القلم بتاعك عند نقطة بيت الليد التانية. تنقل القلم بتاعك على فتحة بيت الليد التانية اللي احنا محددينها، تنقل القلم بتاعك على نقطة بيت الليد التانية، وتنقل القلم بتاعك على العلام اللي بعده بتاع بيت الليد. رسمت كل الدورانات اللي فوق، بتشيل البرجل من مكانه وتبدأ تثبت البرجل فوق عند نهاية المتر 30. أول حاجة هنعملها هنرسم نهاية البيضاوي اللي هو شكل البيضاوي من الخارج، وزي ما قلت لك الحد الخارجي للبيضاوي بيبدأ من أول التقاطع لحد نهاية التقاطع. تنقل القلم بتاعك على فتحة بيت الليد اللي بعدها وتبدأ ترسم دوران. مش لازم نقيس، كده كده احنا عاملين الفتحات ومجهزين. نبدأ ننقل القلم على الفتحة اللي بعدها ونرسم دوران. ننقل القلم على الفتحة اللي بعدها وتبدأ تنقل القلم بتاعك عند آخر علم، تشيل البرجل من مكانه. هنبدأ نجيب البرجل الصغير اللي كنا بنحدد بيه الوش بتاع البيضاوي من الخارج، هنرتكز بيه فين؟ زي ما اتفقنا عند أول المتر 30، ونبدأ نعمل علام في الزاوية. هنعمل علام في الزاوية فين؟ عند تقاطع الدوران الخارجي مع نهاية البيضاوي عند النقطة دي، عشان شكل البيضاوي يمشي يكمل أو يوصل بعضه، وبتعمل فتحة في المكان ده. عملت الفتحة في الزاوية هتبدأ تركب القلم بتاعك وتلف ترسم دوران. تبدأ تشيل البرجل من مكانه وهترتكز بالبرجل عند نهاية المتر 30. تبدأ تثبت البرجل بتاعك، تبدأ تركب القلم في فتحة بيت الليد اللي احنا سبناها للخارج،
وكده نكون حددنا التقطيع الفينش بتاع شكل البيضاوي. هنرجع تاني لنفس الموضوع، يعني مثلا ده الفراغ او الدوران بتاع بيت الليد، اي خيط في النص بنشيله من البداية للنهاية. ابدأ انقل على الدوران التاني اللي بعده اللي هو ده. كده احنا مسحنا الخطوط الزيادة بتاعت الدورانين اللي تحت. نمسح الخطوط بتاعت الدورانات اللي فوق اللي هو من اول هنا لحد نهاية البيضاوي. بنيجي على الدوران الاخير اللي هو ده ونبدأ نمسح كل الخطوط اللي في النص، وكده نكون مسحنا كل نقط التقابل بتاعة البيضاوي. والكلام اللي انا هقوله لك ده هي اهم نقطة في الفيديو دي، نصيحة الاسبوع. لو انت من الناس اللي بتسيب قيمة بيت ليد 10 من اليمين و10 من الشمال، لو انت من الناس دي اللي بتسيب عشرات وسبعات، فلازم بدون نقاش من البداية خالص تعمله على 1.5 متر في 1.5 متر. ليه؟ عشان في الحالة دي تسيب فراغ. انا سايب 20، لا انت هتسيب 30. ليه 30؟ عشان لما تطلع 10 يمين و10 شمال يتبقى معاك 10 في النص. هتركب شريحة جبس خارجية لوش بيت الليد من اليمين ومن الشمال، يعني 1.5 سم وسنتي ونص، 3 سنتي، هيتبقى معاك 7 سنتي فراغ، هم دول اللي هينوروا ليد. وصلت الفكرة؟ انما لو انت من الناس اللي بتسيب بيت ليد 5 سنتي او 6 سنتي، فانت مقاس المتر 30 في متر 30 هيكون مناسب معاك كويس، مفيش فيه اي مشكلة. لاخر مرة باكد عليك، التقطيع فيه منه اشكال كتير، اللي احنا عملناه ده شكل واحد بس. ولو انت حابب تشوفه بيتعمل هتسيب لي تحت في التعليقات وتقول لي عاوزين نشوفه بيتعمل. الفكرة وصلتك وخلاص مش عايز حاجة، يبقى ان شاء الله الاسبوع الجاي نعمل حاجة مختلفة. فكرة انك تقدم الفيديو عشان تشوف المناطق بس اللي انت عاوز تفهمها او محتاجها، دي بتضرني او بتضر اي واحد تاني. يا ريت نحاول ان احنا نشوف الفيديو كله. ولو حاسس ان طريقة الشغل دي كانت بسيطة او سهلة او عجبتك وبتشوفنا لاول مرة، انزل تحت اشترك في القناة. والناس اللي بتشوفنا على طول نعمل لايك للفيديو. اشوفكم الاسبوع الجاي، سلام.